ما شاء الله سبحان الله.
شاء الله. الله أكبر. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. سبحان الله. الله أكبر. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. ما شاء الله. الذي أطعمهم من جوع. سبحان الله. الله أكبر. وآمنهم من خوف. नाम पूछना। ما شاء الله. سبحان الله. من
بسم الله الرحمن ما شاء الله سبحان الله الله أكبر ما شاء الله الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ما شاء الله سبحان الله الله أكبر